تاكو مكسيكي مع صلصتين كل واحدة أحلى من الثانية، والمكونات كلها راح أذكرها لكم بالتفصيل تحت الفيديو. أول شيء راح أسوي الصلصة، وهي مهمة جدا في المطبخ المكسيكي، وحتى هالصلصة هذه وايد لذيذة وراح تحبونها، وراح أكتب لكم مكوناتها. بمقلاة حطينا زيت نباتي، عليه بصل، تحمر البصل حطينا عليه طماط وكزبرة، وهذه نخليها على جنب. بمقلة ثانية حطينا بعد زيت نباتي وحمرنا بصل وثوم مع بعض، وتالي حطينا عليه ذرة مسلوقة، شوي فلفل مجروش، فليفلة ألوان، فاصوليا الحمراء هذه ناشفة وأنا منقعتها من 6 ساعات وبعدين سلقتها. تبوا معلبات كيفكم. راح ناخذ من الصلصة اللي سويناها ونحطها على الخلطة، هالمبينو مقطعته ناعم، وشوي من بهارات المكسيكية أو بهار التاكو، ونهرس باستخدام الهراسة. جهزنا ماعوننا وحطينا من الصلصات. التورتية ندهنها داير مدارها بالروب عشان تسكر، وحشينا الخبز التورتية، والحين ندهنها بزيت زيتون وأدخله الإير فراير عشان يتحمر ويصير مقروش. إيش رايكم؟ جربوها، وايد راح تعجبكم. بالعافية.